خش. ايه اللي انت بتعمليه ده؟ الناس دول طيبين قوي، منين ما اخلص الشوكولاته اللي في الثلاجه اللي جوه دي يملوها لي تاني. والله طيبين. رافع سماعة التليفون ليه؟ بكلمك من بدري. انا عارفه يا اخويا، في راجل بارد عمال يتصل وعمال يرطم بكلام انا مش فاهماه. زعقت له واتخانقت معاه، قلت له لو اتصلت هنا تاني هعمل فيك واسوي فيك، مفيش فايده، برضك بيتصل. قمت بقى شلت السماعه، اعمل ايه يعني؟ برضك بيتصل. عندي اخبار حلوه. ايه؟ قول والنبي هنرجع مصر؟ لا، عماد عرف عنوان الاوتيل اللي ابراهيم قاعد فيه وصوره وبعت لي صورته. فين؟ ايه بنحب؟ خلاص، عماد مخلي واحد يراقبه 24 ساعة، وأول ما يشوفه مع نجوان أو مع مروان هيبلغني على طول. والنبي أنت من غير عماد ده كان زمانك لايص في شبر مية. طبعا. ألو؟ يس نو بروبلم ثانك يو. الراجل بقى اللي كان بيرطم في التليفون كان بيسألك عايزة تنضفي أوضتك إمتى؟ أما الراجل بلته عديم الذوق صحيح، وهو مش عرفه يعني بتنظيفي، هو كان يعرف أنا بنضف ولا لأ؟ كوريا أنت مفيش أي فايدة فيكي، وشكلك هتودينا كلنا في داهية. ممكن بقى كفاية شوكولاتة وننزل نتمشى شوية؟ أنت كمان باصص لي في الشوكولاتة اللي حاطينها لي في التلاجة. طب يلا يا أخويا ننزل، عايزة أتمشى. أنت إزاي تبعت لي رسالة يا إبراهيم على الموبايل بتاعي؟ افرض بقى مروان شافها كان زمانه قتلني. طب ومش من الاصول برضه ان انت كنت تبعتي لي تقولي لي انتوا رحتوا فين وعزلتوا فين؟ اقول لك ازاي بس اذا كان هو معزل بسببك انت اصلا. بسبب انا؟ بيعزل بسببي ليه؟ ايوه يا ابراهيم، ما هو لما بعتك عشان تقتل جاسم خايف، قالك ممكن ما يعرفش يقتله، او ممكن مثلا رجالته يخطفوك وتقول لهم على المكان بتاعه. وبعدين خلي بالك، هو كان عاوزك بس عشان تخلص الموضوع ده. انسى بقى قصص ان هو هيشغلك وكل الكلام ده مفيش. يا ابن الكلب ده طلع واطي بقى بجد. امال انت فاكر ايه؟ بص يا ابني، لو انت متخيل ان مروان عبيط او ممكن تلعب معاها بالساهل، يبقى معلش بقى سوري، انت بقى اللي عبيط. وانا بصراحه بقول انه سيبنا من كل القصص دي ونرجع مصر بقى وخلاص. مصر مين اللي هرجعها؟ انا لو رجعت مصر يا هتقتل يا هتحبس، انا قتيل هنا ياما. طب ما تقولي ايه خطتك عشان اعرف انا هساعدك في ايه بالظبط، ولا انت هتوديني بقى في داهيه بقى وخلاص؟ انا اقدر اوديكي في داهيه؟ ده انا عندي حته خطه هتطلع من نافوخ امه. عشان خاطري يا سوكا بلاش كل يوم تنطلي في المستشفى. يا أبلة، المرة اللي فاتت كنت عايزك في موضوع وزعلتك، وأنا بصراحة النهارده جاية أطيب بخاطرك وأقول لك أنا آسف. طب أنا أصلا كنت عايزاك في حوار. إيه الحوار؟ أنا تحت أمرك، أموريني. الحاجة انتصار شفتها بتشحت في الشارع، ورحت عشان أطل عليها لقيت جوزها نازل فيها طحن، وهي يا عيني عيانة، ولا حمل ده ولا ده. على فكرة بقى جوزها ده زبالة الزبالة، بس بعد ما شاب ودوك كتاب هنطلقهم من بعض يعني؟ معرفش بقى يا سوكا، بس أكيد الموضوع ده لازم حل، يعني مش معقول نسيبها كده. لا، لازم نحله. الأول نحل موضوعنا، إحنا عايزين الزيتونة تخش جوه السندوتش، وأنا تحت أمرك بقى أحللك موضوع انتصار، ليلى، دعاء، اللي أنت عايزاه. موضوعنا ملهوش حل، أنا أصلا فواز ما بيكلمنيش من ساعتها. خلاص يا أبلة، أبطل غنى، هبطل غنى قبل أفتح مشروع بتاع عصير ولا بتاع كبدة. يا لهوي، لا يا سوكا أنا ما يرضينيش. وبعدين افرض سبت موضوع المغنى ده واتجوزتني، تيجي بعد كده تقول أنا ضيعت مستقبلي عشان خاطر هاجر وتكرهني ساعتها؟ أنا أكره الدنيا كلها إلا قبل هاجر. أنا بحبك، عارفة يعني بحبك. طب اسمع، أنا هقول لك على حاجة، ما تسيب موضوع الكباريه ده، اعمل شرايط، غني في أفراح، وافتح جنبهم مشروع كده، تبقى مسكت العصاية من النص. وأنا ساعتها أقعد مع فواز أخويا وأقول له لو ما اتجوزت السوكة مش هتجوز تاني. تعرفي يا كوريا، دي مش أول مرة أجي اليونان. كل مرة باجيها عايز استكشفها أكتر من المرة اللي قبليها. أيوة. المرة دي مؤاخذة معلش، ولا ليا نفسي أعمل فيها أي حاجة. ليه؟ كفالة الشر. تعرفي أنا نفسي استكشف مين بجد؟ العلم عند الله. نفسي استكشفك أنت يا كوريا. أنا؟ أيوه أنت. ليه؟ تستكشف فيها إيه بعون الله كده؟ أنت طلعتي بنت حلوة أوي يا كوريا، بس للأسف الظروف اللي أنت نشأتي فيها مخلياكي مختلفة خالص عن البنات اللي في سنك. خلي بالك خلي بالك. الله يكرمك، ده انا الحلوه ولا بتاع ده، حتى الحلو بيجزع. بقول لك ايه، سيبك يا اخويا من الكلام اللي هو بيودي ولا بيجيب ده، وخلينا في اللي احنا فيه دلوقتي. احنا اما نوقع اللي اسمه مروان ده
هتسيب الولايه اللي اسمها ليلى اللي حبستني دي كده وتروح وخلاص؟ يا كوريا اللي حبسك مروان، يعني انت عايزه تنتقمي من مروان. ليلى دي ملهاش لازمه، دي مجرد آلة بتنفذ. دي واحده بس صلاه تكليف. ماشي. ايوه يا عماد. ايه ده ايه ده ايه السرعه دي؟ برافو عليك يا عماد. طب اسمع يا عماد، انا عايز اعرف عنوان نجوان دلوقتي. ايه؟ خلي اللي بيراقب ابراهيم يمشي ورا نجوان ويعرف عنوانها، وكلمني في التليفون على طول وقول لي بليز. طب يا عماد يلا سلام. كان عندك حق لما قلتي لي لو عايز تعرف نجوان فين خليك ورا كبداكي. انت عارفه الاستاذ قاعد مع مين دلوقتي؟ مين؟ مع نجوان. ابراهيم قاعد مع نجوان يا كوريا. قاعد مع نجوان المعفن؟ طب انت رايح فين؟ استنى خدني معاك. مش انت واحنا في مصر قلت لي ان مروان ده التوت فروت وانه ناصب على اليونان كلها؟ جاسم وبتاع الاجانس واسمه ايه ده بتاع المجوهرات. ايوه يا ابراهيم. انا بقى هوقعه في شر اعماله، هخش له تحت باطه وابقى دراعه اليمين واسلمه للناس دي تسليم مفتاح، ياخدوا اللي هم عاوزينه وباقي الليله بقى بتاعنا. طب وانت هتطلع منه الفلوس دي كلها ازاي؟ الناس دي قادره يا نجوان، وما دام جاسم عرف يطلع منه 5 مليون يبقى هيطلع 50. ولعلمك بقى جاسم قال لي طالما ان هو عرف ان مروان بعتني عشان اقتله يبقى مروان حكم على نفسه بالاعدام، وهو مستني مني اشاره واحده عشان يخلص عليه. بس انا قلت له بشرط قبل ما تخلص عليه فلوس مروان كلها تتحول لحسابي. حسابك انت؟ انا قصدي حسابنا احنا الاثنين، وانا هبيعك يا نوجا. انت اهم حاجه بس تبقى تديني عنوان الشقه بتاعتكم. بص بقى يا ابراهيم، انا مش هديك العنوان لغايه ما اتاكد ان مروان مش شاكك في حاجه، احسن هنروح في داهيه كده. هي بقت كده يا نوجا؟ يا ابراهيم، ويا ريت ما تتصلش بيا تاني ولا تبعت لي اي SMS لغايه ما انا اكلمك. خلاص؟ يلا سلام، عشان انا لازم امشي دلوقتي. مع السلامه يا اختي. وبعدين يا هيمو؟ ماشي. هايدي جت اهي وصلت. بابي حبيبتي ما تخافيش حبيبتي، ما تقلقيش، فترة بسيطة وهتعدي. معلش يا هايدي، انا مش مصدقه والله. ان شاء الله عدوينك ان شاء الله. والله حرقة قلبي عليكي كيف حرقة قلبي على كوريا بنت اختي لما كانت في السجن. معلش يا بنتي، ياما في السجن مظاليم. احنا بعد البراءة نرفع قضية على وزارة الداخلية ونطالب بالتعويض ورد الشرف. قصدكم راحوا انتوا امشوا، ما تبهدلوش نفسكم معايا. أنا كلمت نادر وقال لي على الكلام اللي هيقوله اللي هتقوليه في النيابة هاجي معاك يوميها وأقوله لك. بابي ارجوك ما تسيبنيش. ماشي يا حبيبتي، هنسيبك نروح فين؟ استنى أنا هفضل. علاء بيه، عايز أقول لحضرتك حاجة، هايدي بريئة، والله العظيم بريئة، لو سمحت ساعتك تخلي بالك منها، وبراءتها هتبان قريب إن شاء الله. ما تقلقش، أنا هبعتها عندي في المكتب لغاية ما تتعرض على النيابة الصبح، مش هخليها تدخل الحجز. ما تقلقوش، علاء بيه هيخلي الموضوع سهل جدا عليا، مش كده ولا ايه؟ تعال ورايا. شهدوزونا ان شاء الله. ما تقلقيش يا حبيبتي. هايدي قلبي معاكي. بقول لك ايه يا واد تعود، هو الراجل اللي قاعد هناك ده هو سلومه ولا انا عينيا مدغششه ومش شايفه؟ ده انت نظرك 6 على 6 ويدخلك الكليه بتاعت امناء الشرطه مرتاحه، هو بعينه بغباوته بشكله العكري. ايه اللي جايبه عندنا هنا يا واد؟ زبون. الواد كداكي قلبه في 105,000 بليون، فقاعد بقى عشان ينسى.
يا خرابي عليك يا كبداك يا نصاب، يقلب الراجل في 105,000 بلبل ويبعت لنا احنا 10,000 بلبل بس. ما اصل الحدايه ما بتحدفش بلابل. اما اروح اشوف ايه حكايته الراجل ده هو. عليا الطعام بالثلاثه، الام سوكه مدرسه ومدرسه خاصه كمان من ام مصاريف. مدرسه امناء الشرطه. ايه بحبك يا ام سوكه. انا بحبك يا واد يا طاعون. السلام عليكم. سلومه. عايزه ايه يا ام سوكه؟ مالك يا سلوم؟ مالك يا اخويا متداول على روحك كده وقاعد متبهدل وهدومك متهروله ومتطينه عامل زي اولاد الشوارع اللي بيطلعوا لنا في التلفزيون. مالك يا فول؟ كنت عايش سلطان زماني، كان معايا كل حاجه، فجاه غمضت عيني وفتحتها لقيتني خسرت كل حاجه، الجلد والصقر كل شيء راح. الأوائل راحت وهبتي راحت وفلوسي راحت. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما هو أنت أصلك راجل دون وواطي وخسيس وما عندكش دم وتاكل مال النبي، تاكل مال الشيخ والله اللي في الجامع. عشان كده ربنا لازم يعمل فيك كده هوت عادي يعني. والله أنا راجل طيب وغلبان. أنا غلبان يا أم سوكة. لو شفتي جبروت المعلمين الكبار اللي في البلد تقولي عليا ولي. أقول عليك ولي؟ طيب يا أخويا بقول لك إيه، قوم روح استحمى، خد لك حمام كده هوت ونظف نفسك والبس هدمه نظيفه وما تنكدش على مخاليق ربنا. منك لله يا شيخ نكدت عليا، جبت لي اكتئاب. هو انا ناقصه اكتئابات يا اخويا؟ نجم مصر ينفع يعني الغيبه دي كلها يا سوكا؟ انما انت ايه يا نجمه مصر ما شاء الله عليكي، قلتيها كلمه وما تنتهيهاش. على الطلاق انتوا اجدع دويتو شفته في حياتي. وانت يا سوكا انت كنت النهارده ايه ما شاء الله عليك ملعلع كده اهو. على فكره الطير المذبوح بيغني احسن من الطير اللي طاير. وانت يا نجمه مصر قلت ايه في الطلب العاطفي اللي انا طلبته منك؟ الله لسه يا اخويا بفكر. نوال ابو سيدي يا نوال، ارجعي معايا البيت يا نوال، ارجعي معايا. انا غلطان، انا ندمان يا ناس، انا ندمان يا نوال. ارجع معاك فين يا راجل يا مخبول؟ انت اتجننت ولا ايه؟ ما انا كنت معاك واستخسرت فيا عشان ترمي للغريبه. هو انتوا كده صنف دون بتتعاموا في عينيكوا لحد ما يروح منكوا. سامحيني يا نوال، انا غلطان يا ناس. بس الراجل ده عمل ايه الجزار المتقاعد ده؟ ضايقك؟ ايوه يلا شيله، ارمي الزباله دي من هنا يلا. انا عايز نوال يا عم يلا بقى انت على طول نوال مراتي يا ناس، على طول قال الهبتنا. يلا يا راجل يا متقاعد. كتك 60 نصيبه، فكرتني بايامك السودة. مروان مالك يا حبيبي في ايه؟ مفيش. الواد اللي بعته يقتل الشيخ جاسم لغاية دلوقتي ما ردش عليا ومش عارف اوصل له. يلا على معنا. حاولي تاكلي حاجة وتنامي شوية، لأن بكرة هيبقى يوم تقيل عليكي، نيابة وتحقيقات وقرف. فارق معاك قوي يومي هيبقى عامل ازاي؟ أكيد طبعا. أنا آسف يا هايدي. على إيه؟ على الوضع اللي أنت فيه دلوقتي.
بس صدقيني انا مش مسؤول عن الوضع ده، ولا حتى انت. احنا الاتنين كنا مضطرين لكده. انت معذور يا علاء، لانك ما حبيتنيش كفايه عشان تصدق اني مظلومه وتقف جنبي لحد ما اثبت براءتي. كل اللي كان همك انك تطبق عليا القانون. يا هايدي انا حسبت الموضوع من كل الزوايا، وخسرت صاحبي ترقية عشان ما يقبضش عليكي وانت هربانه ويسيبك تسلمي نفسك. دلوقتي الوضع سهل، انك ممكن تخرجي بكفاله. كل الموضوع ان احنا هنستنى اجراءات النيابه. صدقني ما بقتش تفرق. لما كل الناس اللي بثق فيهم بيخونوني يبقى خلاص، بره زي جوه. يا هايدي ما تحملينيش فوق طاقتي، انا واثق في براءتك 100%، بس واثق برضو ان البراءه دي مش هنقدر نثبتها غير عن طريق واحد بس. هو ده الطريق اللي انا ماشي فيه دلوقتي. مروان هتعمل ايه؟ ها؟ في ايه؟ في حكاية السفر. سفر ايه؟ ايه يا حبيبي؟ مش انت قلت ان احنا عاوزين نسافر بره اليونان؟ بس لا، انا قلت اجله شويه. طيب ماشي. مال؟ لا مفيش ولا حاجة. مفيش ايه وانا مش عارفك؟ في ايه؟ اصلي بصراحة كنت عاوزة اقولك على حاجة بس خايفة منك. لا ما تخافيش وقول. خلاص يا حبيبي ملهاش لازمة دلوقتي، خلاص. والله انت اتجننتي ولا ايه؟ بقولك في ايه؟ خلاصي يا حبيبي خلاص، ساعة ما احس نفسي ان انا مش خايفة منك هقولك خلاص يا بيبي. بيبي ولا بعبع؟ خلاص براحتك. نخش ريح. ما هو قولك فيما ورد بتحريات المباحث من استيلائك بالمشاركة مع زوجك المدعو مروان أبو عرب على مبلغ 50 مليون دولار أمريكي من المال العام؟ انا ما استولتش على حاجه، ولو تابعت وخدت سير الفلوس بعد ما مضينا ورق البنك هتلاقوا ان طليقي مروان ابو عرب اشترى سندات وصكوك باسمه بقيمه المبلغ ده، وقدر عن طريق السندات دي انه يهرب كل الفلوس بره البلد. المحامي بتاعي نادر علم الدين قدم ورق بالكلام ده. يعني انا زي البنك، وقعت ضحيه عمليه نصب من مروان ابو عرب. لكن حضرتك موقعة على أوراق البنك مع المدعو مروان أبو عرب بالمسؤولية المشتركة عن رد قيمة الضمان، وده طبعا بغض النظر عن طريقة التصرف في الأموال. ما انا قلت لك ان انا كنت ضحيه عمليه نصب من مروان ابو عرب. ما قولك في اتهام المباحث لك بالهرب وعدم الامتثال للعدالة وفقا لأمر الضبط والإحضار الصادر بحقك من النيابة؟ حضرتك انا عديت بظروف نفسيه صعبه بسبب الطلاق وبسبب عمليه النصب اللي انا تعرضت لها، فما كنتش قادره اتابع الاجراءات القانونيه، ولما تابعت وعرفت ان لازم اسلم نفسي جيت وسلمت نفسي بكامل ارادتي. هل ترغبين في انتداب محامي للدفاع عنك في القضية؟ انا قلت لحضرتك انا عندي محامي دكتور نادر علم الدين، بس هو دلوقتي في مهمه بره مصر وهيرجع قريب ان شاء الله، واول ما يرجع هيتابع القضيه. وأقفل المحضر في ساعته وتاريخه، وتحبس المتهمة احتياطيا لمدة 4 أيام على ذمة التحقيق، ويراعى التجديد في حين. توقيعك بعد إذنك يا مدام. ايه اللي انت عاملاه في نفسك ده؟ متنكرة عشان لو شافني معاك ما يعرفناش. يا حلاوه، واللي يتنكر بالشكل ده؟ يو اللي عرفت اعمله بقى، انتوا هتتأمروا كمان. بقول لك ايه، انا ركب امبارح كانت بتخبط في بعضيها فايبريشن كده وهو داخل عليا. فايب ايه؟ فايبريشن بالنون، فايبريشن. يا اخويا احنا في ايه ولا في ايه؟ وبعدين ما دينا اهو لبسته وحطيت الاحمر والاخضر والفوشيا والبرتقاني ولا بص لي ولا عبرني حد. ما هو مش من اولها يا كوريا، ما انتيش جوليا روبرتس يعني. مين؟ مريم فخر الدين. ثم هو لو كان دخل علينا امبارح وانا متسحوله كده ما كان زماني وقعت بالكلام وكان وقعتنا هتبقى طين. ممكن تهدي وتطمني خالص؟ امبارح كان في واحد قاعد على الترابيزه اللي جنبكم تبع عماد، يوناني بيتكلم مصري زي كده بالظبط، وبيشتغل في سفاره مصر في اتينا، وكان قاعد رامي ودنه على الترابيزه بتاعتكم وسمع كل حاجه، ولو كنتي عملتي اي دروب او حصل اي مشكله كان هيتدخل باي شكل ويغطي عليكي، بس احنا ما رضيناش نقول لك عشان ما تقعديش تبصي له وتفضحينا. والنبي ولا خدت بالي انا كنت في ايه ولا في ايه. عموما دلوقتي مروان بلع اول طعم، انا عرفت انه سال واحد من الجرسونات عليك انت وعماد هناك.
وقال له انك معاكي فلوس كتير قوي، ورسمه الدخول اللي رسمها لك عماد على مدير المطعم والمعلومات اللي سربها للجرسونات بانك مليارديره جاب نتيجه كويسه قوي. ليه؟ عشان تعرفوا بس ان مش الست جول لوحدها اللي حت، احنا برضو لو حبينا نبقى أزاز بنبقى، بس هي النفس. ده مش مهم دلوقتي يا كوريا، المهم ان العين هتبقى عليكي، ولو حد شافنا مع بعض كل اللي احنا بنعمله هيبوظ، فانا لازم اسيبك لوحدك. يا لهوي، انت هتبيعني يا دكتور؟ ابيعك ايه؟ هو انت سلعه؟ مش هينفع نقعد مع بعض في نفس المكان. انا حجزتلك في انضف وافخم اوتيل في اليونان، حجزتلك لوحدك، لان طبعا مستواك المادي ما ينفعش ان انت تبقى قاعده في نفس المكان اللي احنا فيه ده. والواد اللي اسمه مروان ده سو، وهيفضل يدور ويدعبس عليكي لحد ما يلاقيكي، ولو عرف ان انا نازل معاكي الاوتيل يبقى شكرا من كل اللي احنا بنعمله. نهار اسود، يعني انت هتسيبني اقعد في لوكاندا لوحدي يا دكتور؟ انت مش هتبقي لوحدك في اي حته خالص، انا هبقى متابعك طول الوقت. وبعدين لسه في حاجات كتير قوي وتعليمات لازم اقولك عليها، بس كل حاجه في وقتها يا كوريا. ماشي. ايوه، يعني احنا هنعمل ايه دلوقتي طيب؟